تعالوا معنا اليوم بدنا نسوي قلوبات لوز صنوبر مع زيت زيتون. هاي هي الاشياء اللي نستعملها اليوم. طبعا احنا مقاطعين كثير شغلات، بس ليش مقاطعين اللوز المقشر ما بنفهم. حط مي مغلية على هاللوز وتبل حياتك وانت قاعد وتقشر قشر قشر، تزهق حالك. القشر على اليمين بتحطه بالمية الباردة على الشمال، مشان بعدين كمان تقدر تقسمه. تصور بدك تقشره وبدك تقسمه، ما ضلش غير تعطيه ترضعه وتدشيه وتنيمه كمان شوي. بعدين بتمسك اللوز كلياته بتحطه بطنجرة صغيرة هنا. في ناس بتحب يستعمل طنجرة، أنا صراحة بحب أستعمل مقلاية. طبعا عكس موضوع الخبز هون، أنا هناك بحب الفرن، هي بتحب المقلاية. المقلاية كبيرة أحسن، تحط عليها شوية زيت، بتبلش تحط فيها الصنوبر أو بتحط فيها اللوز، بتحركها. عندك مساحة أكبر إنك تخليه يستوي ويتحمص. ما تحمصه يكون كتير غامق، لأنه هو بغمق لما تتركه شوية على المقلاية والطنجرة. تعطيه لون شوي صغيرة، تتركه يطلع عندك ماسكة. صحتين يا شباب.